ليت مالي عين تدمع ولا قلب الرهيف، ودي ان الزين والشين في عيني سوا، مو من ان الله تعالى وانا عبد ضعيف، ناويين بي خير لو كنت مدري وش نوى، فاقد علاج الروحي ليا جاها نزيف، هو صحيح انسان لكن على هيئة دواء، لعنبو من هالدمعه على فرقه وليف، والله فرق الرجاجيل ملعونة ثوى. ليت مالي عين تدمع ولا قلب رهيف، ودي ان الزين والشين في عيوني سوا. ليت مالي عين تدمع ولا قلب رهيف، ودي ان الزين والشين في عيوني سوا. مو من ان الله تعالى وانا عبد ضعيف، ناوي بي خير لو كنت مدري وش نوى. فاقد علاج لروحي ليا جاها نزيف، هو صحيح انسان لكن على هالدواء. لعنبو من هاللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعونة الدواء. آه يا باب مصفح ويا سور منيف، ما وراك الا سنافي وعالي مستوى. لو تعرفون انها انقى من الثوب النظيف، ما كسرت خاطر الذيب يوم انه عوى. طحت لاجله طيحه الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. طحت لاجله طيحه الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. لعنبو من هالدمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعونة ثوى. ليت مالي عين تدمع ولا قلب رهيف، ودي ان الزين والشين في عيوني سوا. مو من ان الله تعالى وانا عبد ضعيف، ناوي بي خير لو كنت مدري وش نوى. فاقد علاج لروحي ليا جاها نزيف، هو صحيح انسان لكن على هالدواء. لعنبو من هاللي دمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعونة الدواء. آه يا باب مصفح ويا سور منيف، ما وراك الا سنافي وعالي مستوى. لو تعرفون انها انقى من الثوب النظيف، ما كسرت خاطر الذيب يوم انه عوى. طحت لاجله طيحه الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. طحت لاجله طيحه الاوراق في فصل الخريف، يوم طاحت جف ماها وطيرها الهوى. لعنبو من هالدمعه على فرقه وليف، والله فرق الرياجيل ملعونة ثوى.